رحلتي ليه الخطاوي تقيلة، نحلم كتير لكن بقدرة قليلة، نمشي في طريقنا لأجل صورة جميلة، فنلاقي روحنا أسرى للبرواز، نبعد مسافة ثم نجري مسافة، ونتوه في ألف وطن وألف خلافة، يا رحلتي خطوينا ليه خوافة، والحل أصبح يشبه الألغاز. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. سنة 2009 الأنبا بشوي أحد أعمدة الكنيسة المصرية والمرشحين لخلافة البابا في الوقت ده قال إن المسلمين ضيوف على مصر. طبعا كلمة ضيوف مش كلمة وحشة، لكن الضيف بيقعد 3-4 أيام، ما بيقعدش 1400 سنة وإلا كده يبقى احتلال. المهم الناس كتير انفعلت واتضايقت وبدأت ترد عليه، يعني أنت مين عشان في بلدي تقول لي إن أنا ضيف والكلام ده. أنا عن نفسي بعمل ردود كتير بالفيديو لما حاجة زي كده تحصل، وبقوم مسجل فيديو ورادد، لكن المرة دي لم يكن بفيديو. المرة دي ردي كان إني طبعت رسالة الماجستير بتاعي ونزلتها كتاب، وسميت الكتاب أقباط مسلمون قبل محمد. كلام الأنبا بشوي حسب كلام بعض الناشرين رفع مبيعات الكتاب ده جدا، لدرجة إنه كان الأكثر مبيعا في معرض القاهرة للكتاب. قابلت رجل أعمال بعدها قال لي إنه اشترى 3000 نسخة ووزعهم مجانا عشان يرفع وعي الناس عن تاريخ مصر الحقيقي الذي لا يعرفه معظم شعب مصر. إيه بقى حكاية الكتاب ده وحكاية رسالة الماجستير دي؟ دلوقتي المشكلة هي إنه المسيحيين عندهم شعور إن الإسلام دين جديد دخل عليهم مع العرب أثناء الفتح الإسلامي، وإن المسلمين في مصر معظمهم إما أجدادهم غزاة من أصول عربية، أو إن أجدادهم مسيحيين مرتدين عن المسيحية ودخلوا الإسلام، ومعظمهم دخلوا عشان يتفادوا دفع الجزية، لأنك لو مسلم مش هتدفع الجزية. أنا لما أعمل بحث ماجستير أكاديمي أثبت فيه إن مسلمين مصر معظمهم مصريين الأصل، مصريين ولاد مصريين ومش جايين من الجزيرة العربية في معظمهم، ومفروض ان ده حاجة تريح اخواننا المسيحيين. ولما اثبت ان اجدادهم لم يكونوا مسيحيين ابدا، بل طول عمرهم مسلمين من قبل الفتح، المفروض ان ده يريح المسيحيين برضو ويريح الانبا بشوي. مش هو متضايق ان مسلمين مصر ضيوف وجايين من الخليج، انا بقى بثبت ان هم مصريين ولاد مصريين، المفروض تكون سعيد بهذه النتيجة. للأسف بقى الناس الكتاب بتاعي واجه عاصفة شديدة جدا. ليه؟ لأن الهدف من الكلام بتاع إن أنتم ضيوف وإحنا الأقباط، أقباط يعني أهل مصر الأصليين indigenous people، وده كلام يترتب عليه أمور خطيرة جدا، لأن في أجندات في الأمم المتحدة لدعم أهل البلاد الأصليين في كل مكان. كلمة قبطي يعني جبتي، أي من الجبت، أي من الطينة السوداء، أي من طمي الوادي. أي مصري اسمه قبطي. لما سيدنا موسى عليه السلام دخل المدينة فوجد واحد من قومه يعني يهودي أو من بني إسرائيل يقتتل مع قبطي، ده كان قبل ميلاد المسيح ب1000 سنة. فكلمة قبطي مش يعني مسيحي، وكلمة قبطي ملهاش دعوة بالمسيحية، قبطي يعني مصري. ويجب عدم ترك هذا الوصف لأي فئة تحتكر لنفسها. من الشبهات المنتشرة إن المصريين تركوا المسيحية ودخلوا في الإسلام لتفادي دفع ضريبة الجزية المفروضة على غير المسلمين، وهذا الكلام مستحيل لأكثر من سبب. أول حاجة، المسلم عليه زكاة مال لابد يدفعها، وقدرها أكبر كمان من الجزية، فإذا إنسان أسلم ليفر من الجزية سيفر إلى الزكاة، وهذا ليس من الزكاة. ثانيا،
احنا يعني قيل لنا انه قبل دخول عمرو بن العاص الى مصر كان الرومان الكاثوليك بيضطهدوا المصريين المسيحيين الارثوذكس وبيعذبوهم وبيرموهم للسباع احياء وبيرموهم في الزيت المغلي عشان يغيروا مذهبهم المسيحي، بس من ارثوذكس يتحولوا الى كاثوليك ويفضلوا مسيحيين برضو. لكن مع ذلك الارثوذكس صمدوا صمود تاريخي وواجهوا الموت بكل شجاعة، وحتى لا يغيروا مذهبهم فقط، مش لا يغيروا دينهم. وسمي هذا العصر بعصر الشهداء. معقول أصدق إن هذا الجيل الذي ضحى بحياته وأغلى ما يملك هو نفس الجيل اللي باع دينه من أجل المال؟ معقول إن الجيل اللي صمد في وجه التعذيب والقتل حتى لا يغير المذهب سيغير دينه بالكامل ويدخل في دين جديد مختلف تماما حتى لا يدفع ضريبة؟ حاجة من اتنين: إما إن مفيش حاجة اسمها عصر الشهداء ولا بتاع، وإن الناس دي كانت أي كلام مستعدة تغير دينها بشوية ضغط صغيرين، وإما إن كان في فعلا عصر الشهداء وإن هؤلاء الناس لم يدخلوا في الإسلام لا بالقوة ولا بالمال. لكن هنقول إن نفس الجيل اللي صمد في عصر الشهداء بعد كده وقف طوابير عشان يدخل الإسلام من أجل المال، يبقى ده كلام متناقض، وفي الحقيقة إساءة للناس، في إساءة لشعب مصر كله. لكن فعلا دخول شعب مصر ومعظم الشعوب العربية في الإسلام بسرعة وبكثافة لغز محتاج إجابة. معقول إن دول الشرق الأوسط التي قيل لنا في التاريخ إن شعوبها كانت مسيحية تقريبا بالكامل تنقلب في ظرف سنوات إلى شعوب مسلمة تقريبا بالكامل، ما عدا أقلية صغيرة جدا استمرت على النصرانية أو على المسيحية؟ أنا لما أقرأ القرآن وأجد أن هناك آيات تثني على النصارى وتشكر فيهم وآيات أخرى فيها ذم، إذا نحن أمام فريقين مختلفين من النصارى. ستجد مثلا في القرآن الكريم: ولا تجدن أقربهم مودة للذين آمنوا الذين قالوا إنا نصارى ذلك بأن منهم قسيسين ورهبانا وأنهم لا يستكبرون. وآيات أخرى عكس كده لا تثني، مثلا: لقد كفر الذين قالوا إن الله هو المسيح ابن مريم. إذا نحن أمام فئتين مختلفتين من المسيحيين، فئة تتفق مع القرآن ويبارك القرآن عقيدتها، وفئة عقيدتها مخالفة للقرآن ويذم القرآن عقيدتها. فبدأت أبحث عن هذه الفئة التي أثنى عليها القرآن، وبالتأكيد هي لا تؤمن بالثالوث اللي هو الأب والابن والروح القدس إله واحد، ولا بألوهية المسيح. فوجدت نفسي بدرس تاريخ ما يسمى بالنصارى الموحدين. آخر فئة منهم اللي كانت قبل ظهور النبي محمد بن عبد الله عليه الصلاة والسلام بالضبط اسمهم الآريوسيين، أتباع القس المصري القديس آريوس، قس كنيسة بوكلة في الإسكندرية. هذا الرجل وقف أمام موجة تأليه المسيح في القرن الثالث زي الصخرة. من يريد أن يعرف أكثر عن الأريوسية إما يقرأ الكتاب بتاعي أقباط مسلمون قبل محمد، موجود على الإنترنت، أو يشاهد 4 حلقات بعنوان الأريوسية على اليوتيوب على القناة بتاعت مؤسسة الجسور بريدجز فاونديشن شانل. لكن هذه الحلقة ليست لشرح الأريوسية لأن هذا موضوع يحتاج وقت. كتابي الحقيقة تعرض لنقد شديد ومن إخوة مسلمين باحثين مسلمين دخلوا على الإنترنت أو فتحوا كتب التاريخ ووجدوا فيها إن أريوس كان مشرك ومؤمن بأن المسيح كان إله، لكن إله وسط بين الله وبين الإنسان. وهؤلاء الإخوة الأعزاء المحترمين الذين أكن لهم كل معزة واحترام فاتهم شيء مهم جدا، وهو إن الماجستير بتاعي أساسا يثبت عدم صحة معظم ما ذكر عن أريوس في كتب التاريخ. أولا لأن المنتصر هو الذي يكتب التاريخ فيذكر نفسه صاحب العقيدة الصحيحة الأرثوذكس السلفي، ويذكر عدوه كمبتدع كمشرك كمهرطق كمجرم
وكلنا عارفين ان المثلثة هم المنتصرين، فبالتالي لا يصح ان نأخذ عنهم تاريخ أعدائهم وهو أريوس. معظم المعلومات الموجودة عن أريوس في كتب التاريخ مصدرها هو خطابات كتبها أعداؤه مثل أثناسيوس السكندري ومن قبله إسكندر أسقف الإسكندرية، أو خطابات وجدت عندهم في حوزتهم، ودول أكبر أعداء أريوس، فكيف نثق في معلومات هم مصدرها؟ أرجو ممن انتقدوا الكتاب قراءة الكتاب مرة أخرى وبعناية، لأن هذا البحث يتأسس عليه عدة نتائج هامة جدا. واحد، أن المسلمين في مصر وكل الدول التي كانت تحت الاحتلال الروماني هم من أهل البلاد الأصليين، مثلهم مثل المسيحيين الموجودين في هذه البلاد حتى الآن تماما، لم يأتي أجدادهم من الخارج في معظمهم. اثنين، أن فتح مصر ومعظم البلاد التي كانت تحت الاحتلال الروماني كان من ضمن أسبابه الدفاع عن النفس، لأني أثبت في البحث أن الأريوسيين مسلمين، شرحت عقيدتهم ومطابقتها لعقيدة الإسلام ورديت الشبهات عن الأريوسية كمان، ثم أثبت في البحث أنهم كانوا مضطهدين ويعذبون ويقتلون كالخرفان، ثم أثبت في البحث أنهم كانوا على تواصل مع النبي محمد صلى الله عليه وسلم ومع الصحابة من بعده ومع الخلفاء الراشدين، وأنهم انضموا للجيوش الإسلامية في الفتوحات. إذا تصبح الفتوحات الإسلامية في الدول الواقعة تحت الاحتلال الروماني دفاع عن النفس. ليه؟ لأن هذا معناه أن المسلمين من أتباع محمد بن عبد الله خرجوا لإنقاذ إخوانهم المضطهدين من المسلمين أتباع المسيح عيسى بن مريم صلى الله عليه وسلم، وهذا من ضمن الأسباب طبعا وليس السبب الوحيد. الأريوسية يا جماعة هي تاريخ العالم الذي أخفي عن العالم. من لا يفهم الأريوسية لن يفهم الحالة الدينية في العالم ل4 قرون، وبالتالي لن يفهم التاريخ في هذه الفترة، بما في ذلك بعض المواقف في السيرة النبوية مثل صلح الحديبية ومثل إرسال المقوقس لماريا القبطية. في صلح الحديبية كانت الشروط قاسية جدا على المسلمين. الإنسان لما يقرأها يتعجب كيف يقبل النبي صلى الله عليه وسلم أن يرد مؤمن قادم من مكة إلى الكفار مرة أخرى حتى لو كان امرأة، ولا يرد أهل مكة من يرتد من المسلمين ويذهب للكفار. بعض الصحابة كادوا يفقدوا عقولهم بسبب هذه الشروط التي رأوها مهينة جدا. سيدنا عمر بن الخطاب قال: ألسنا على الحق وهم على الباطل؟ لماذا نقبل الدنية في ديننا؟ فبعض الناس يقول لك ايه، اصل الرسول صلى الله عليه وسلم رجل سلام ويحب السلام ويفضل السلام، والاسلام ينتشر في عصور السلام. لو هذا هو السبب يبقى ده اسمه استسلام مش سلام. لكن لما نعرف في هذا الوقت ان كان هناك مسلمون يشهدون لا اله الا الله عيسى رسول الله، يذبحون كالخراف من قبل الدولة الرومانية، في مذبحة واحدة في البلقان طارت 25,000 رقبة في نفس اليوم من رؤوس الموحدين. ثم نجد النبي صلى الله عليه وسلم يقبل هذه الشروط المجحفة مع قريش في نظير 10 سنوات هدنة مع قريش، ثم يرسل 4 جيوش إلى الشمال، مؤتة وذات السلاسل وتبوك ودومة الجندل. نفهم أن هناك أمور ضاغطة جعلت النبي كمفكر استراتيجي يسعى لتأمين الجبهة الجنوبية، لأنه سيفتح قتالا مع أخطر دولة في العالم في الجبهة الشمالية، ولا يعرف كم سنة يحتاج في هذا القتال. بالنسبة لماريا القبطية مثلا، كيف يرسل ملك مسيحي اللي هو المقوقس بنتين مسيحيتين هدية يصبحوا أمتين لرجل هو بيعتبره مدعي نبوة، هو مش معترف بسيدنا محمد؟ الإجابة أن ماريا القبطية لم تكن مسيحية، كانت كمعظم شعب مصر آريوسية موحدة وليست مثلثة، فبعتها للموحد اللي زيها. وأثبتنا في البحث استعباد وظلم الأريوسيين من كتاب من أخطر كتب التاريخ التي تعتمد عليها الكنيسة المصرية حتى الآن، هو كتاب تاريخ مصر ليوحنا النقيوسي، وهو أهم كتاب، وهو كان مدير الأديرة في الدلتا وقت الفتح. العبرة اللي نأخذها النهاردة عشان نخلص هو ألا نثق في كل ما هو مكتوب في كتب التاريخ. التاريخ يكتب المنتصر بطريقته، وأيضا علينا أن نبحث داخل عقل النبي صلى الله عليه وسلم كيف كان يفكر، وهذا ما سنفعله في الحلقات القادمة بإذن الله. والسلام عليكم، واشوفكم بكرة في ذكرى جديدة وعبرة جديدة. ولو كنتوا تتفرجوا على الإنترنت ما تنسوش تعملوا لايك وشير للفيديو وتشتركوا في القناة بالضغط على زر سبسكرايب. السلام عليكم. خدنا سكك كتيرة
نزرع في المعاني ونمسك في الأماني، تلاقي إن الأغاني بتيجي من النجوم. أنا خايف